السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ المهم انا عندي واحد الشهادة لهاد ليكزون، اقسم بالله انا كانت عندي العضلة النائمة في الجناب ودرتها غير في الجناب، جربتها غير في الجناب، تبارك الله الصراحة عطاتني واحد ال résultat واعرة ما كنتش كنتصورها كاع. شحال من مرة كنت كنقول غنشري دوك القويلبات، غنشري تحاميل، غنشري هادي غنشري هادي غنشري هادي باش يخرجوا ليا والو. ولكن انا هادي كنت بحال شاكه فيها في الاول، كنديرها 4 ايام في السيمانة، 4 ايام في السيمانة، ما كنتش كنديرها كل نهار، 4 ايام في السيمانة، الا نسيت بعض المرات كنديرها مرة في السيمانة لمدة 15 يوم. بانت ليا فيهم غير les hanches وباقي فيها راه الخير والبركة. هذاك الثمن اللي دايرين ليها ثمن ما نقولش لك باهظ، ثمن قليل في حقها هي.